أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن أكرمكم عند الله إن الله عليم خبير. يا बैठ जाओ भाई, बैठ जाओ, बैठ जाए सब, बैठ जाओ, बैठ जाओ। الله جل جلاله. يا أيها الناس
إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون والله بصير بما تعملون والله بصير بما تعملون والله بصير بما تعملون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم زد حديث بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب
والأرض